السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة حرفتي، وين تلقاو الدورات المجانية في جميع الحرف. اذا في الفيديو اللي فات درنا كيفاش نخدموا ال plateforme، يعني كيفاش نخدموا الدعايم الاساسية باش نقدروا نبنيو فوقها الدار تاعنا. دوكا في هذا الفيديو ان شاء الله راح تكون تابع الفيديو اللي فات، واللي هو كيفاش نديروا les poteaux central، يعني كيفاش نديروا الاعمدة وكيفاش نديروا la dalle، اهم الاساسيات اللي نقدروا نديروا بهم la dalle. كما راكم تشوفوا بدينا بالاعمده، يعني مواصلة للفيديو اللي فات. الا حبيتوا تفرجوا كليكيو الفوق هنا باش تلقاو الفيديو. نبداو بالاعمده، ومن بعد الاعمدة تبعوا بالضبط كيفاش نخدموا، كيفاش نركبوا الفراوات و les collets ونربطوهم très bien باش نخرجوا dalle la dalle تكون صحيحه bien. ما تنساوش اخاوتي الا عجبكم الفيديو ديروا abonner في la chaîne وديروا j'aime، ولا عندكم اي طلب لاي دوره من دورات الحرفية ديروها في التعليق وان شاء الله راح نجيبوها لكم. في الاخير ما عليا غير نقول لكم يعطيكم الصحة وان شاء الله راكم استفدتوا من الفيديو، وما تنساوش الا خاصكم اي حاجة ديروها في التعليق، وان شاء الله نديروا ال possible تاعنا باش نجاوبوا عليكم كامل.